سيادنا، السلام عليكم. كنقدموا لكم هاد الشقة الفاخرة اللي هي كبيرة تبارك الله. l'entrée ديال l'appartement هي هادي. كما قلت لكم، هاد الشقة راها كبيره، فيها 160 في l'appartement زائد 21 ديال la terrasse تقريبا، يعني تقريبا 180 في المساحة ديالها كامله. كندخلوا كنلقاو على اليسار الصالون والحمام الرئيسي، نبداو به، هو هذا. كتكون سيادنا هاد الشقة هادي من صالون كبير، ثلاثة ديال الغرف، cuisine équipée، جوج ديال الحمامات. هذه هي الصاله تبارك الله اللي هي كبيره. دار تما salon marocain، وهنا تجي واحد الجليسه اخرى، salon européen او اي حاجه. ال séjour راه كبير تبارك الله. الصالون كما كتشوفوا هو هذا. عندك هاد ال plafond هذا بالعود، بلاصة climatiseur. الصاله راه كبيرة تبارك الله بمعنى الكلمه. وبالنسبة للشميشه راه مشمشه صباح وعشيه. عندك la terrasse اللي كيدخل الشمس للصاله وهاد السريجمات هادو. وبالنسبة لل cuisine والبيوت راه جاو بوحدهم، حتى هما مشمشين. la terrasse سيادنا هو هذا، راه كبير تبارك الله، فيه تقريبا 21 متر. كما قلت لكم، كاينه في La Villotte، المدينة العليا، في ال centre ديال، يعني القلب ديال المدينة العليا، القنيطره. المساحة ديالها راها كبيرة تبارك الله، اللهم بارك. وبالنسبة للثمن سيادنا هو 9800 درهم وقابله للتفاوض، وبطبيعة الحال la terrasse راه كيتحسب بنص ديال الثمن. الحمام راه شفناه. l'entrée ديال l'appartement هي هادي. كنجيو هنايا كنلقاو cuisine équipée، فيه تريو ديال la plaque وال four و la hotte اللي يكونوا تما، هما هادو اللي باقيين جداد لان ما كيتركبوش باش يبقاو نقيين. البلاصة ديال la machine à laver و lave-vaisselle راه كاينه. شوفوا، راه كيجي هنايا encastré soit à gaz ولا électrique. كما قلت لكم، راه كلها مشمشه بمعنى الكلمه. الثلاجة تقدروا ديروا حتى ديال deux portes كبيره، ما كاينش مشكل، وتقدر دير واحد salle à manger هنايا. ندوزو للغرف. الصالون راه بقى ليه، والغرف كاينين عندنا في هاد الجهة هادي، ثلاثة ديال الغرف. الغرفة الاولى هي هادي، حتى هي راه مشمشه، الشمس ديال العشيه. القبص راه كاين déjà دايز و les spots كاينين. هاد البيت راه فيه البلاكار ديالو. كنلقاو الغرفة الثانية هي اللي غنشوفو دابا، حدا غرفة النوم. هذه غرفة النوم اللي عندها الحمام، هذه الغرفة الثانيه. الغرفة الثالثة اللي هي غرفة النوم اللي هي كبيرة تبارك الله، هي هذه اللي غنشوفو دابا. عندك الحمام راه كبير، يعني كلشي في هذه العمارة تبارك الله كبير. كنلقاو واحد عفوا، واحد البلاكار، عاد كاين البلاكار الكبير ديال غرفة النوم. voilà، كما كتشوفوا تبارك الله راه l'appartement راه كبيره، البيت نعاس ديالها كبير، كاين ال climatiseur عندك هنايا، والبلاكار راه كبير بمعنى الكلمه، والشميشه كما قلت لكم راه مشمشه صباح وعشيه. اذا سيادنا، كما قلت لكم، هاد الشقة هذه كتواجد في التجزئة ديال La Villotte، مدينة القنيطره، المدينة العليا. La Villotte راه معروفة وغنيه التعريف، قريبه لجميع المرافق الضروريه. اي حاجة حداك، اي حاجة يعني حداك كيف ما بغيتي، يعني اي حاجه، السوق، المدارس، اي حاجة اللي كتحتاج مهمة وضروريه. المساحة ديالها 160 متر زائد 21 متر ديال la terrasse. الثمن ديالهم هو 9800 درهم وقابله للتفاوض. وكما قلت لكم، بالنسبة la terrasse راه كيتقسم على جوج الثمن ديالو. اذا اي اشارة او معلومة يمكن لكم تواصلوا معنا عبر الواتساب او على الهاتف. مرحبا بكم سيادنا، السلام عليكم.